عليكم ومرحبا بكم وفيديو جديد على قناتكم سناء شانيل. معكم اختكم سناء. كي جاكم الفيديو اللي شفتوا في المقدمه، هذا الفيديو هذا ديال اول باخره كتوصل من مدينه سيطا الفرنسيه لمدينه الناظور. كما كتشوفوا استقبلوا الناس بالعلاوي وبالتمر والحليب. ما شفتوش الفيديو كامل، درت لكم غير مقطع. انا بغيت نقول لكم بان هاد الناس اللي كيوصلوا دابا راه حنا عارفينهم، الناس اللي مشاو قطعوا في الاول كانوا قطعوا باثمنه باهظه. هاد الناس ان شاء الله من يوصلوا المغرب غتكون عندهم واحد لا بروسيدور باش يردوا لهم الفرق ما بين التذاكر اللي قطعوا والثمن اللي خصهم يقطعوا به حاليا. هذا رقم واحد. رقم جوج، متنساوش نعطيكم السر خواتاتي اللي غادي تمشيو تلبسوا لنا شي تكشيطه ولا شي قفطان باش من تنزلوا تلقاو هذا الشيء هذا قولوا لي صافي حنا ما غاديش نلقاوه. لا ضحكني واحد التعليق، وحده قالت لهم انا كنستحق الاستقبال لانني سهرت الليالي باش نقطع البي بثمن منخفض. عندها الصح. هادو كيستحقوا هذا الاستقبال لانهم اول باخره وقاطعين بالفلوس غاليه والناس الاخرين حتى هما كيستحقوا لانهم كناخذ الامور ببساطه وبالضحك. حيت صافي دابا تفرض لي قطع واللي ما قطعش ان شاء الله دابا يقطع، واللي ما غاديش يمشي ما غاديش يمشي وصافي. المهم كتستحق، قلت لكم حيتاش مسكينه جلست 3 ايام ولا 4 ايام فايقه باش تقدر تقطع بي. بالمناسبه الخطوط اللي غادي يعاود يزيدوها كننصحكم باش من الافضل الا قدرتوا تمشيو لاجونس ديال لا رويال اير ماروك، راهم كيقطعوا بنفس الثمن الا كانت ايكونوميك، ما يقدروش يزيدوا عليكم. هذه رقم واحد. الخبر الاول اللي معايا في هذا الفيديو هو ان واحد الصحيفه هولنديه اختارت جلاله الملك محمد السادس حفظه الله شخصيه الاسبوع. علاش اختارته شخصيه الاسبوع؟ لانه بطبيعه الحال اعتبرته قام بواحد العمل بطولي في هذه الامور اللي داروها دابا في المغرب. انخفاض سعر تذاكر الطائرات، كذلك يبغيو يرمبورسيو للناس التعويضات ديال الباخره، كذلك وسط الفنادق باش يكون عندها ثمن منخفض. غير هنا بغيت نقول واحد النقطه، ان شي مرات الناس كتستغل الفنادق. كان عندها يعني سبحان الله، حنا بحال كل واحد خصنا نهضروا معاه بوحدو في المغرب. الفنادق كانوا فهموا بلي خصهم ينقصوا ويديروا واحد لي زوفر للناس. ونظن الناس اللي كيكريو الشقق ديالهم ولا الناس اللي كيكريو الشقق زادوا في الثمن. حتى هما خصنا نديروا لكم عاوتاني بيان وتخرج الحكومه ولا يخرج جلاله الملك باش يقول لكم حتى نتوما خصكم تنقصوا. وعاوتاني ناضوا الناس ديال الطوموبيلات اللي كيكريو الطوموبيلات، حيت كاع الناس غاديه في الطياره تقريبا، ماشي كاع الناس 70 ولا 80% غادي في الطياره وخصو يكري تما الطوموبيل. حتى هما عاوتاني زادوا في الفلوس ديال الكرا. حتى هما عاوتاني خص مراقبه المستهلك تنوض تهضر وتخرج وتبقى مراقباهم. ما فهمتش انا، يعني الامر كان واضح، ماشي ضروري كل واحد نسميه بسميتو. قالوا لكم هذا الصيف غادي يكون مميز، هذا الصيف غادي يكون فيه تخفيضات، سواء كنت اوطيل ولا كنت اجونس كتكري الديور ولا كنت اجونس كتكري الطوموبيلات. ما فهمتش علاش حنايا من هذا النوع. خصنا كل واحد نوجهوا له الهضره بوحدو باش يفهمنا بلي راه حنا انت راه حنا عليك. فوالا. اذا كما قلت لكم جلاله الملك دا شخصيه الاسبوع في هذيك الجريده اللي اعتبرته بطل وقام بعمل بطولي في التخفيضات والطريقه اللي عامل بها الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج. هذا رقم واحد. الخبر الثاني اللي ثار الانتباه ديالي وجيت نشاركو معكم هو واحد الطياره ديال ريانير غاديه من تولوز البارح ولا البارح من تولوز لفاس. هاد الطياره ما عرفتش انايا، المفروض الطائرات كيمشيو نورمالمون معطلين، اما يمشي قبل الوقت. هذه جديده، مشى قبل الوقت بشي 25 حتى 4 ساعات قبل الوقت. الناس دازوا في لونجسترومون، دازوا في الديوانه، دخلوا لا سال دومباركومون، عندهم الورقه باش صافي اونباركي وصافي منهم للطياره شي 50 واحد تقريبا. قلعت الطياره قبل الوقت ومشات وخلاتهم. من بغاو يخرجوا الطياره قال لهم لي بارتي مشات. حتى واحد ما فهم، لان ريانير ما عندهاش واحد لاجونس وناس خدامين في تولوز باش يهضروا معاهم. حتى واحد ما فهم. من بعد قالت لهم حقا غترجع لهم فلوس التذاكر، غترجع صافي. هادشي اللي غتقدر دير لهم. يعني الناس مشات عليها الطياره، ما قالوا لهمش يخلفوا لهم، ما قالوا لهمش يعطيوهم مواعيد اخرى، ما قالوا لهمش يبدلوا لهم التاريخ، ما قالوا لهمش يجيبوا لهم طياره اخرى. لا، غادي نردوا لكم الفلوس. زعما فريمون هذه زدوها على ديك ديال العربيه اللي تكونوا سمعتوا بها، ما كنتش شاركت معكم الخبر اللي خلاو الناس راكبين بالسوايع وسدوا عليهم وكانوا غيجيفوا اللي سخف واللي جاع واللي عطش. يعني مهم. ما تستغربوش كيكونوا هاد الاحداث كنسمعوا بهم، ولكن فريمون كيوقعوا شي مرات شي حوايج غريبين عجيبين. نورمالمون الطياره الا ما كانش كلشي الركاب طلعوا،
الا ما كانش ما يمكنهاش تقلع وهي مازال ما وصلش الوقت ديالها، مازال داروا الروطار مثلا غتقلع مع 9 وشي واحد دار الروطار غتمشي وتخليه، ولكن باش تمشي مع 9 قل 4 ولا 9 قل 20 والناس مازال كتدخل. هذا البيلوت هذا انا كنتصور بانه غادي يتحاسب، وكذلك برج المراقبه اللي عطالو الاوكي وخلاه يمشي. المفروض كان خصهم يديروا اتونسيون بحال هاد الحوايج هادو. بالنسبه لواحد الخبر اللي كيهم اي واحد راه مسافر، بغيت نقول لكم دعت وزاره الخارجيه والتعاون الافريقي والمغاربه المقيمين بالخارج الموظفين الدبلوماسيين والقنصليين الى العمل طوال ايام الاسبوع. القنصليات غادي يبقاو يخدموا حمو الهيئات الدبلوماسيه طوال ايام الاسبوع بما في ذلك السبت والحد. غادي يخدموا من الاثنين للجمعه، والسبت والحد غادي يخدموا من نهار السبت من 9 الصباح ل3 د العشيه، ونهار الحد من 9 ديال الصباح حتى الوحده ديال النهار ديال الميدي، الوحده 13 داكوغ. غادي يخدموا طوال ايام الاسبوع حتى ل 15 شهر 9. يعني اي واحد فيكم شي نهار بغى يمشي السبت ولا الحد للقنصليه يقدر يمشي، ولكن كما قلت لكم في هذا التوقيت هذا بالمناسبه حنا راهم صيفطوا لنا في بوردو وبريه باللي بداو يخدموا بلي رونديفو، بالرونديفو ماشي بلا رونديفو. انا خصني نمشي نجيب الباسبور ديالي. هاد الخدمه ديال نجيب الباسبور ولا لاكارت ناسيونال ما كايناش بالرونديفو، كاينه غير ندفع بالرونديفو. اذا غادي نمشي بلا رونديفو باش نشوف واش يعطيهم لي او لا داكوغ. كما دعت الى التاكد من وجود الفرق القنصليه في موانئ العبور. كل ميناء العبور، سات، جنوفا، ان شاء الله من يفتح ديال البرتغال، كلهم مارساي خص يكون فيهم فرق قنصليه، بيرو ديال القنصليه الا شي واحد فيكم احتاج لشي حاجه داكوغ. والمطارات كذلك، وهذا الشيء دائما كيكون ملي بدات هذه القضيه ولا كتكون عمليه مرحبا نورمالمون كيكون. لماذا؟ لتقديم يد المساعده للجاليه. اذا الا شي واحد فيكم كان خدام وخصو يمشي للقنصليه يقدر يمشي بالسبت اولا بالحد، غير تاكدوا واش خصكم تمشيو بالرونديفو ولا لا. كيخدموا السبت والحد، وما عرفتش دابا نورمالمون من داروا هاد القضيه ما خصهمش يبقاو بالرونديفو، نورمالمون ما خصهمش يبقاو بالرونديفو، مي بون على حسب كورونا يقدروا يكونوا مازالين خدامين بلي رونديفو. المهم كيخدموا السبت والحد من 9 الصباح ل 3 د العشيه نهار السبت، ومن 9 الصباح لوحده نهار الحد. غادي نكملوا هذا الفيديو هذا ان شاء الله بجوج الاخبار من فرنسا. الخبر الاول هو ديال واحد الحفله غير قانونيه. هذه الحفله غير قانونيه في الصراحه وقعت فيها صدامات كبيره بزاف ما بين رجال الامن خصوصا الدرك سميتها غودون، وما بين مئات ديال الاطفال ديال الشباب كانوا في هذه الحفله هذه. كانوا 1500 واحد مشاو يفرقوهم. فوقع بزاف ديال كما قلت لكم كان تقريبا 400 درك كيضرب فيا نضرب فيك. كاين دابا 5 ديال الدرك في حاله خطيره، واحد الولد عنده 22 عام من هادوك الناس اللي كانوا في الحفله فقد يده ما عرفتش كيفاش فقد يده. المهم هما قالوا يعني كان واحد الاصطدامات كبيره بزاف، كانوا كيضربوا بالحجر، يعني فريمون كانت واقعه الروينه. هاد الحفل هذا ما كانش قانوني، كان فيه 1500 واحد، يعني ما عندهمش اوتوريزاسيون، ما عندهمش الرخصه باش يديروا هاد الحفله هذه. ومهم كان ممنوع بكل الاشكال. زائد كانت مازال يعني كانوا مور 11 الليل كتعرفوا بلي هاد النهار عاد بدا حظر التجول، صافي ما بقاش هاد النهار ما بقاش، ولكن البارح كان مازال حظر التجول. المهم ناضت فيه الروينه. فوالا لي جون شي مرات كيديروا اللي بغاو، كيبغيو ملي كيسخن الحال صافي جا الصيف ما غيقدروا يحكموا حتى فشي واحد على داكشي، حتى هما راهم عارفين داكشي علاش حيدوا حظر التجول مع 11 الليل ب10 ايام قبل الوقت. اخر خبر معايا هو بخصوص الانتخابات المحليه هنايا في فرنسا اللي بدات هذا النهار الحد وغادي تكون نهار 27 كذلك. المهم غادي نقول لكم شنو قالوا واحد الاستطلاع الراي، زائد شنو قالوا الخبراء والمحللين السياسيين. قالوا بان المهم كما قلت لكم داروا هذا الاستطلاع الراي، قالوا بان حزب اليمين المتطرف بزعامه مارين لوبين يتقدم على حزب ماكرون، كيتقدم عليه، وتوقعوا بانهم غادي ياخذوا بزاف ديال الاقاليم، غادي ينجحوا فيها وغادي يديو بزاف ديال الاقاليم. وقالوا بان هذا بحال واحد التست، بحال واحد التجربه لكيفاش غادي يكونوا الانتخابات ديال 2022 الانتخابات الرئاسيه بطبيعه الحال ديال فرنسا. وقالوا بانهم كيتوقعوا بان الا دات مارين لوبين بزاف ديال الاقاليم في هذا ممكن تربح جدا، ممكن انها تربح في الانتخابات الرئاسيه ديال 2022. على العموم هذه كتبقى تحليلات ديال المحللين، وهذا غير استطلاع للراي كانوا داروا نهار السبت قبل ما تبدا الانتخابات. هي بدات دابا نشوفوا شكون اللي غادي يربح وشكون اللي غادي يدي الاقاليم اكثر. على العموم كيبقى هذا الشيء كما قلت لكم غير توقعات.
حاجه اخرى، ما تنساوش الناس اللي عندها الجنسيه وتقدر تمشي تصوت، بقاو تمشيو تصوتوا، راه هذا الشيء مهم، ما تستهزئوش به، ما تشوفوش زعما غير هكا شي حاجه زايده ناقصه، ما تبقاوش جالسين في الدار ما كديروا والو وما تمشيوش تنتخبوا. المهم تصوتوا عفوا. نسيت واحد الخبر كنت باغيه نقول لكم، غنزيد لكم بسرعه. المغاربه اللي ساكنين في المغرب ينتظرون تخفيضات حتى هما في اسعار السياحه كلها الداخليه. علاش؟ قالوا بانهم هما اللي نقضوا الموسم السياحي اللي فات، قالوا بانهم هما اللي نقضوا المهنيين، هما اللي كانوا كيسافروا، هما اللي داروا السياحه من كانت الحدود مغلقه ما كانوش كيجيو الناس من برا، فقالوا ماشي دابا حيت حليتوا الحدود غادي تنساونا حنا، حتى حنا بغينا تخفيضات في جميع الميادين بحالنا بحال خوتنا الجاليه المغربيه اللي في الخارج اولا السياح اللي غادي يدخلوا، كنتصور عندهم الصح ومن حقهم. تهلاو لي فراسكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا خفيف ظريف جبت لكم فيه شويه ديال الاخبار بعيد على الستريس، بعيد على بزاف ديال الامور. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش ديروا جيم، تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم وتبارطاجيوه الى عجبكم، وتشتركوا في القناه الى اول مره كتدخلوا هنا. شكرا لكم وبسلامه.